gaaw leen ngeen abonné ci seen YouTube bi di TVKBN ñu tuddee ko TV Khalifa Bassir Ndao ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew. تفضلوا على
كيا قيوم يدا ناجيت دانيا بهرا تهرم حقوق والسكايا قيوم يدا أدبت دائرات أصلا تعلم قيوب سركايا قيوم يدا لوساتم علي سرمدا أبدا ولا لواساتيا قيوم يدا أرسلت جامعا للخلق كلهم إلى قيامتي قيوم يدا حملت رسلك تفسيرا بقدوتي قبل الولادة قيوم يدا أصمت صفوة قرأت قدسوا من القدرات قيوم يدا وانتقني وخدني أبدا تمالكه أخل المقامات قيوم يدا وانتقني وادني ودن توارثوا خير المقامات قيوم يدا وانتقني وخدني أبدا طالبا أصلب الكسوفات قيوم يدا وسابني ومني وابنور متانا دون الفديحة قيوم يدا أتم ودادي وأرزاقي ومغفراتي إلى لقائك قيوم يدا نوير فاديارا قوتنا خير البريات قيوم يدا صل وسلم عليه سر واديا واجد يدا كمل فتوحي بسار مزاربنا أخنا الخليقة واجد يدا عبد كريم رشيد دائر علام على الخلائق واجد يدا عبد أمين حبيب صادق يقين قدوتنا الهدايا واجد يدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لواسبيا واجد يدا لك الوجود ولا شيء يقاسس لك البقاء فيا واجد يدا حق وجودك قائلا ومنفردا لك الكمالات يا واجد يدا لك الوجود زيد ومرتبة أقر الخلائق يا واجد يدا لك الوجود وتقديس بلا سراك في كبريائك يا واجد يدا أجب الدائرة في دنيا وآخرتي والنفس والرؤيا واجد يدا أنت المجيد وقد بسط مجادته كل المجادات يا ماجد يدا أنت المجيد وقد حقد مجادته إلى البدايات يا ماجد يدا أنت المجيد وقد دامت مجادته بلا نهايات يا ماجد يدا مجادنا الزكايا ضمان
فوق الموجودات يا ماجد يا مجادك الإبوما لقد تؤسس صفو المجادات يا ماجد يا مصمرا سعيدا جدي بلا قارئ براق مجدك يا ماجد يا وممجدا لك بالتوحيد مجتهدا في سعد والوصف يا ماجد يا ومسار الوصف يا ضمان يا ثقاتي لك المجادات يا ماجد يا صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لواصب يا ماجد يا مجادك الرسل يا تعلمه صفو المجادات يا ماجد يا مجادك الروح أملاك قاتبات صفو المجادات يا ماجد يا مجادك الكتب تتلو جماعته اخلص ذاتي يا ماجد يا وآتني مجد أديان لقائدين بعد مجادات يا ماجد يا وآتني مجد من إبصار مرشدين هو المجادات يا ماجد يا صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لواصب يا ماجد يا واتني مجد أنوار ومغرفاتي ومجده بك يا ماجد يا واتني مجد أسرار وعافيتي ومجد قربك يا ماجد يا واتني مجد قرآن وسبتتي بلا نهايات يا ماجد يا وآتني خير الساق وقنيتنا والبر والأمن يا ماجد يا وآتني خير دارين بلا قصر في جسمي ورويا ماجد يا وآتني خير أولاد تورثه مجد كتابك يا ماجد يا أجبت يا ما سوء الواقع بوصف مجدك يا ماجد يا وأنت نفسك يا ضمان يا ثقتي قبل الخلائق يا واحد يا منفردا ربيب الحق وذاكر والمجد والملك يا واحد يا متصفا بالجلال لا مثيل له والعز والقدس يا واحد يا مستوجبا بالجمال لا كفال له والأمد وشكر يا واحد يا نفذكم من أيا نبي نقمسها وهدتك الأقوياء واحد يا نفذت أمرك في إتاد ذي أدم مسار وظفك يا واحد يا أول من كنت يا قديم تودسه مسار نورك يا واحد يا حدثت طائرا هدى تعلمه وخطة ذاتك يا واحد يا وتوتر كاملا إلى تفاضله على الخلائق يا واحد يا أريت حامدا أصلت خبره وجاب سهلك يا واحد يا وأبتك الوضوء يا من وساس مال فروع
والجسم يا واحد يا أجرك رسول أملاك قاتبة وقت مواسيق يا واحد يا أجاب من رسول والأرواح قاتبة وقت المواسيق يا واحد يا أرسلت جامعا مواعدا يقينا إلى الخلائق يا واحد يا أدال ما نتاقوا ومن على رساتي أنار أرضك يا واحد يا صل وسلم عليه سرمة أبدا ولول واسبيا واحد يا بعدك الرسل آلافا لقدوتي في عالم الجسم يا واحد يا وعلم رسلنا الدين بخوفهم تويتك الأقايا واحد يا القدرات يا واحد يا خير فرد يا رمان من الحسائل يا واحد يا خير فتاء يا حنان منتقل من الرسائل يا واحد يا من القطيئات يا واحد يا خير بداية يا قمر سافلات من الصدائد يا واحد يا خير صادق يا رمان من ألم إلى اللقائك يا واحد يا واردي مفليان من كنت أبدا أجمل خلقك يا واحد يا صل وسلم عليه سرمدا أبدا ومن وصحبه واحد يا أنت جاد المجيد نقصد يسر ماربايا سماك يا جاد المجيد نقصد يسر مهاربايا سماك يا وكل فرد من الأكوان معتمد على نوالك سماك يا من أنت رجاء ومن جاء وراسقنا صفو منافه يا سماك يا وقبل متابا لعبد سالم وجيل يا قابل التوب يا سماك يا وجب سرايا سيوف وسير رقاب إلى لقائقه يا سماك يا وافتح قسائد أنوار ومعرفاتي على أسيرك يا سماك يا يكتب مفاتيح الرزاق ومرأمات براكب الساق يا سماك يا قصدك القلق محتاجين قاتبات يا مالك الملك يا سماك يا سباي مستمترين
لي أن مسلم موهبات يا مكسر الجود يا سماد يا حسادك الإبوة تمهيدا وسمرته صفوة خلقك يا سماد يا سباي سويت ناسئا خلا يكرمه أخلو سماوات يا سماد يا دعرت صافيا مستكملا سرافا يهلو القلائق يا سماد يا دعرت صافيا مستكملا سرافا يهلو القلائق يا سماد يا واجعل بصيرتي يا رحمن مبصرة أفضل خلقك يا سماد يا فبصير طرت صافيا مستقبلا سرافا يحلو القلائق يا سماد يا طرت صافيا مستقبلا سرافا يحلو القلائق يا سماد يا باي خليفة طرت صافيا مستقبلا سرافا يحلو القلائق يا سماد يا طرت صافيا مستقبلا سرافا يحلو القلائق يا سماد يا خليفة طرت صافيا مستقبلا سرافا يحلو القلائق يا سماد يا مستقبلا سرافا يحلو القلائق يا سماد يا خليفة بصير وجل بصيرتي يا رحمن مبصرات أفضل خلقك يا سماد يا ساراتي تمام يا كيف بصير أوجدك الكاكا كن تريد بقدرة القدس يا قادر يا أفضت مكا قادرا ومنفردا بالملك والمجد يا قادر يا خليفة وانت توجد يا أوتوكما بقدرة لك يا قادر يا وهي حقا بها قائمة توجد أزياء يا قادر يا فمنتقى أمليت مكافي تفي نسيئة من مسالي وصفك يا قادر يا أول من كان مقدورا وساعد في خير البرية يا قادر يا اسلمني واي أخلصت سيدا نورا تؤمل حق المواثيق يا قادر يا أعطيت نارا ليلبسا فوق الفاكهة يا قادر إن واخترت ربيبا وابا تولي تحسن مجودك يا قادر يا وانظر إلى يا قادر رؤيته ولا تهورك يا قادر يا بصير صل وسلم عليه سرمدا أمدهم ولا لباس بيا قادر يا تنوب قلبك بالمختار قاطبات خير الخليقة يا قادر يا إن من أخطيت ربي وأنت
فاضل على البريات قادر يدا واغفر لنا ربيعا وارا ومعرفة فهد الفتوحات قادر يدا سماي واقدر لنا ربيعا رارا وعافية مع الكسوفات قادر يدا واغفر لنا ربي وانا وقنيتنا مع شهادات قادر يدا سيكون واقدر لنا ربي تحقيق ولايتنا فتاة الأقنياء قادر يدا واغفر لنا ربنا أحسن خاتماتي ما له بديع قادر يدا مواتنا العلم والرشد ومرتبة مقتدرا واحدا يلا ويدا واتنا الهدى والفتى وإمتانا مقتدرا عاليا يلا ويدا اسمني واي وناجني ربي من فقر ودائيات مقتدرا دافعا يلا ويدا وناجني ربي من داء ومن أراق مقتدرا آفزا يلا ويدا وناجني ربي من جهل ومن بداء مقتدرا آدلا يلا ويدا وأنقني ربي من ذنب ومن قدب مقتدرا قافرا يلا ويدا وأنقني ربي من ظلم ومن ظلم مقتدرا آدلا يلا ويدا وارني هداك المختار صفوتنا مقتدرا موتيا يلا ويدا ومن واي وارني هداك المختار صفوتنا وارني هداك المختار صفوتنا وارني هداك المختار صفوتنا مقتدرا موتيا يلا ويدا خل وسلم عليه سرمدا ابدا ومن تلا مؤمنا يلا ويدا وقبل لنا كل ما تكون راتيا مقتدرا واسعا يلا ويدا اتيت عبدك ما مودا تكرما مقادما فضلا يلا ويدا أسلت ربي موخنت أمرنا وروح سابق يلا ويدا أتيت ربي رضوانا ومرتبة مقادما سيتا يلا ويدا سكيت ربي معصوما تنورا مقدما أمره يلا ويدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا مقدما جمعه يلا ويدا سلامي بلا قصر ولا ندم مقدما تأتي يلا ويدا مقادما قربتي يلا ويدا أخذ لباسي بلا وجب ولا أسد مقادما زينتي يلا ويدا أخذ مكاني بلا كبر ولا كسيب مقادما صدقنا يلا ويدا أخذ كل ما تكون تحمده مقدما خيرنا يلا ويدا أقم لنا الطير فاني ومولدات مقدما سرنا يلا ويدا أقم لنا
خوفنا يلا ويدا أتمنى قرآن زاجي وخدمتا مقدما تخرنا يلا ويدا أقلنا غاية المدار قدوتنا مقدما خوفنا يلا ويدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا مقدما فوجه يلا ويدا أزل كيفك مهدار تفاتله ووهكو آخر يلا ويدا تبي إليه أمينا كنت ترسمه ووخيو آخر يلا ويدا وغيب بقرآن تمجده وآخرا حكمه يلا ويدا فرقان الولو أجابر مراقبا نورا يلا ويدا أنزلت ربي من لوح ومن قلم وآخرا جمعا يلا ويدا وترضاك من مناسقا كتابا مواقرا نورا يلا ويدا أتيت ربي جبريل لزوجنا وآخرا فضله يلا ويدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا وآخرا جسمه يلا ويدا ولا لواسب يا رمان قاتباتا استستبي قرنهم يلا ويدا ألم دار بجبائل الكرام وآخرا سره يلا ويدا وآخرا رشده يلا ويدا واتني مجد قرآن وقم يداه وآخرا اسمه يلا ويدا واتني لما ما بوبي وخدمته وآخرا سره يلا ويدا وإني فيدا واري ومن باع وآخرا دهنه يلا ويدا وآخرا جمعا يلا ويدا واتنا خير دارين وفوزهما وآخرا موتنا يلا ويدا واتنا المدارين ونفعهما وآخرا فوتنا يلا ويدا واتنا خير الرزاق وزيئتنا وآخرا وختنا يلا ويدا فتحهم وآخرا نهضهم يلا ويدا وآخنا سرعان وكيدهم وآخرا أمرنا يلا ويدا وآتنا خير أصحاب ورسلهم وآخرا فوتهم يلا ويدا وآخنا سرعان وكيدهم وآخرا أمرنا يلا ويدا وآخرا رحلة يلا ويدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا وآخرا سنة يلا ويدا ولا لواسب والأفاق تائلة استفتبي رسول يلا ويدا أتى كل وقع هور بلا فراق لك الكمالات الله ويدا فكر في كل ذاتك يا أول يبا فالكبير المجيد لاق منفردا لكبريائك يا روان يبا الجليل وقد بسط جلالته وقول كونك يا أول يبا أنت الكريم وقد بسط كرامته
هوائج الخلق يا أوان يدا أنت ويت وقد بسط وتطاوى كل الخلائق يا أوان يدا لك القلوب وقد بسط أقائقها أفكار خلقك يا أوان يدا وجينا متبعي خلقك يا أوام يدا بدأت ربي مفتاح لائق الملك يا أوام يدا لك الإجابان موتارك زفوتنا والكبرياء يا أوام يدا أبدا ولا لواسه بيا أوان يدا أخرجت خلقك يا رمان من سنادي نبينا وديا أوان يدا وكلهم في أبي بالله مستدير للنور والهدايا أوان يدا لديني والملاقات يا أوام يداوى وانتقمي ربي مستورا تواصلوا إلى المعارف يا أوام يداوى وانتقمي ربي مستورا توارثوا صفو الكسوفات يا أوام يداوى وفي سنوبي وتأثيري ومعصياتي وملبليات يا أوان يدا وافني ربي في دارين من درارين ولدينك يا أوان يدا أنت قديم وباق لا شريك له يا دائم الأقوياء آخر يدا تميت خلقك يا قار منفردا يقع وجودك يا آخر يدا وكل ما كنت يا ديان ترقه يسوق موتك يا آخر يدا كافريا آخر يدا أنت مليك مجيد لا سبيل له في ذات والوصف يا آخر يدا أنت مليك قني لا نزير له في ملكي لقيا آخر يدا أنت كبير مجيد الكمالات يا آخر يدا ليس أفنيت يا مجيد ساعة لك العادة يا آخر يدا أول من كنت يا ويد تبعث إمام رسلك يا آخر يدا مقام ربي موجود وترفع مقام ربي موجود وترفع مقام ربي موجود وترفع
gaaw leen ngeen abonné ci seen YouTube bi di TVKBN ñu tuddee ko TV Khalifa Bassir Ndao ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew.